السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ النهاردة جاية لكم فيديو بعد العاصفة او تاني يوم من العاصفة اللي كلنا عشناها. بصوا للسما كده هتلاحظوا طيور مهاجرة، شايفين الطيور المهاجرة بكميات طبعا رهيبة. ومفيش طيور تيجي على الارتفاع ده غير لو كانت طيور مهاجرة، وبالكمية دي غير لو كانت فعلا هي طيور مهاجرة. سبحان الله، دي جت تاني يوم من العاصفة الصبح، يعني أنا صورتها الساعة 10 الصبح تقريبا. ناس كتير يمكن شافتها زيي. بصوا هسيبكم تتفرجوا على الفيديو معايا. بصراحة منظرها جميل جدا جدا، بس كان نفسي طبعا أصورها أقرب من كده، بس برضو ما كانش هيبقى واضح هي نوع الطيور دي ايه. بس هي الواضح إن هي طيور مهاجرة. بس سبحان الله، أعداد رهيبة وكتيرة جدا. يا رب يكون في ناس كتير شافتها. كده الصورة من بعيد، أنا بحاول أقرب لكم وأبعد لكم الصورة عشان اللي مش واخد باله. بس كده واضحة أكتر يمكن شوية. بصوا كده يمكن المقطع ده واضح أكتر، أو الأعداد كترت بتاعت الطيور. هي فعلا الأعداد كترت هنا. أو كده يمكن المنظر أوضح شوية لما بعمل زوم. كان نفسي أعرف طبعا نوع الطيور دي ايه. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لي اشتراك للقناة ولايك ومشاركة، وقولوا لي ايه رأيكم. لو حد يعرف نوع الطيور دي ايه يا ريت يقول لنا. يلا باي.